الرخص مو طبع روحك، عوفها ترجاك على ما تستصيغه لا تطبعها. ضيعني بسهل واخسرني كون تريد، بس توعدني روحك ما تضيعها. الله. اذا روحك بدون تعيش باستقرار، اقبل على البدون بشرط يذبحها. حلو. خاف بلحظة تغلط تخسر الموجود، وعمر تركض اللحظة ما ترجعها. الله، فعلا. اماناتك ثقيلة منين لك صندوق اماناتك ثقيلة منين لك صندوق يحصل مثل روحه وبيتودعها. الله. 8 سنين 10 سنين طشيتك نجم بسماي. زين. بقد هذا الوقت يحتاج تجمعها. الله. عرفتك بيك هيبة وعالمات الله، والمطلوب لك بتروح تذبح. وقلت للناس هيج وانت غير الناس، بعيون اشتريك وروحي ادفعها. وقلت لاشواق بيه تريدك ومليت امنحها، ردت ما قبلت امنحها. وبعد ما صار بيني وبينك الما يصير، وعرفت شقد ولا اروح المولحها منك، للاسف من بعد هذا صار سمعت كلمات ما متوقع اسمعها. ويلي. انا المالي داعي شلون صارت هاي؟ تحكيها على روحك شوف تقنعها. انا الما اهمك هي صرت اليوم. الله. وانا بكل امورك كنت مرجعها. لسانك قطعاني وتدري بي شلون. الدنيا مو لسلوري اذا قطعها. حلو. ما اجرى عن فاسي لو انت تخطى وياي، وانت بكل هدوء اخطاك اجرحها. تعيشني بندم شي ما ردت فد يوم. تعيشني بندم شي ما ردت فد يوم. الصعبة اللي عندك انا بسهلة فرحها. قادر بس قلت لا ولك لا جبار، الورود بماي نارك لا تنقح. ما تصعب علي كل سالفة، بنحتاج الورق قرص الشمس بحكاية طلع. الله.